تجمعنا بعد طول السنين. والليلة الليلة الفرحة بدا ليلها، يا مرحبا باسم ابو منصور بالحاضرين. اعداد ممطر مطرها والدرج سيلها، بقدومكم يا سليم الا بها الغانمين. حتى طيور الفرح غنت مواويلها. سبحانه اللي جمعنا بعد طول السنين، والليلة الليلة الفرحة بدا ليلها، يا مرحبا باسم ابو منصور بالحاضرين. اعداد ممطر مطرها والدرج سيلها، ترحيب فايح بعطر الورد والياسمين، وابيات من خاطري تشعل قناديلها. بقدومكم يا سليم الا بها الغانمين، حتى طيور الفرح غنت مواويلها. بحر الشعر والمكارم والكلام الثمين، ما كل من قالنا يوصل مواصيلها. وسليم ما منهم اللي في لزومه يلي، يوم ان ما له اللزوم الا رجاجيلها. الضيف له عندهم حشمه وسمن وسمين، اهل الكرم في رخ الدنيا وفي ميلها. والجار له منزله واعلى من الفرقدين، دايم حقوق الوفا يبشر بتكميلها. وتخيلهم ما يضام وخاطر ما يشين، اللي لياليه يشكي من غرابيلها. والصحبه اللي تنومس كل عاقل ذهن، مع مر الازمان ما نرضى بتبديلها. اهل الشجاعه وللسلمان ما ضاعدين، يوم القنا والمعارك تجتوي خيلها. لو كان عدد فعول الطيب للطيبين، تعجز بيوت القصايد عن تفاصيلها. يستاهلون الثنا والمدح في كل حين، واهل الوفا من وفاها ما نقص كيلها. وصلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف الصور واعداد ترتيلها. صلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف السور واعداد ترتيلها. سبحانه اللي جمعنا بعد طول السنين، والليلة الليلة الفرحة بدا ليلها، يا مرحبا باسم ابو منصور بالحاضرين. اعداد ممطر مطرها والدرج سيلها، ترحيب فايح بعطر الورد والياسمين، وابيات من خاطري تشعل قناديلها. بقدومكم يا سليم الا بها الغانمين، حتى طيور الفرح غنت مواويلها. بحر الشعر والمكارم والكلام الثمين، ما كل من قالنا يوصل مواصيلها. وسليم ما منهم اللي في لزومه يلي، يوم ان ما له اللزوم الا رجاجيلها. الضيف له عندهم حشمه وسمن وسمين، اهل الكرم في رخ الدنيا وفي ميلها. والجار له منزله واعلى من الفرقدين، دايم حقوق الوفا يبشر بتكميلها. وتخيلهم ما يضام وخاطر ما يشين، اللي لياليه يشكي من غرابيلها. والصحبه اللي تنومس كل عاقل ذهن، مع مر الازمان ما نرضى بتبديلها. اهل الشجاعه وللسلمان ما ضاعدين، يوم القنا والمعارك تجتوي خيلها. لو كان عدد فعول الطيب للطيبين، تعجز بيوت القصايد عن تفاصيلها. يستاهلون الثنا والمدح في كل حين، واهل الوفا من وفاها ما نقص كيلها. وصلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف الصور واعداد ترتيلها. صلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف الصور واعداد ترتيلها. يستاهلون الثنا والمدح في في كل حين، واهل الوفا من وفاها ما نقص كلها. وصلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف السور وإعداد ترتيلها. صلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف السور وإعداد ترتيلها. صلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف السور وإعداد ترتيلها. سبحانه اللي جمعنا بعد طول السنين، والليلة الليلة الفرحة بدا ليلها. يا مرحبا باسم ابو منصور بالحاضرين، اعداد ممطر مطرها والدرج سيلها. بقدومكم يا سليم الا بها الغانمين، حتى طيور الفرح غنت مواويلها. سبحانه اللي جمعنا بعد طول السنين، والليلة الليلة الفرحة بدا ليلها. يا مرحبا باسم ابو منصور بالحاضرين، اعداد ممطر مطرها والدرج سيلها. ترحيب فايح بعطر الورد والياسمين، وابيات من خاطري تشعل قناديلها. بقدومكم يا سليم الا بها الغانمين، حتى طيور الفرح غنت مواويلها. بحر الشعر والمكارم والكلام الثمين، ما كل من قالنا يوصل مواصيلها. وسليم ما منهم اللي في لزومه يلي، يوم ان ما له اللزوم الا رجاجيلها. الضيف له عندهم حشمه وسمن وسمين، اهل الكرم في رخ الدنيا وفي ميلها. والجار له منزله واعلى من الفرق دين، دايم حقوق الوفا يبشر بتكميلها. وتخيلهم ما يضام وخاطر ما يشين، اللي لياليه يشكي من غرابيلها. والصحبه اللي تنومس كل عاقل ذهن، مع مر الازمان ما نرضى بتبديلها. اهل الشجاعه وللسلمان ما ضاعدين، يوم القنا والمعارك تجتوي الخيلها. لو كان عدد فعول الطيب للطيبين، تعجز بيوت القصايد عن تفاصيلها. يستاهلون الثنا والمدح في كل حين، واهل الوفا من وفاها ما نقص كيلها. وصلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف السور واعداد ترتيلها. صلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف السور واعداد ترتيلها. سبحانه اللي جمعنا بعد طول السنين، والليلة الليلة الفرحة بدا ليلها. يا مرحبا باسم ابو منصور بالحاضرين، اعداد ممطر مطرها والدرج سيلها. ترحيب فايح بعطر الورد والياسمين، وابيات من خاطري تشعل قناديلها. بقدومكم يا سليم الا بها الغانمين، حتى طيور الفرح غنت مواويلها. بحر الشعر والمكارم والكلام الثمين، ما كل من قالنا يوصل مواصيلها. وسليم ما منهم اللي في لزومه يلي، يوم ان ما له اللزوم الا رجاجيلها. الضيف له عندهم حشمه وسمن وسمين، اهل الكرم في رخ الدنيا وفي ميلها. والجار له منزله واعلى من الفرق دين، دايم حقوق الوفا يبشر بتكميلها. وتخيلهم ما يضام وخاطر ما يشين، اللي لياليه يشكي من غرابيلها. والصحبه اللي تنومس كل عاقل ذهن، مع مر الازمان ما نرضى بتبديلها. اهل الشجاعه وللسلمان ما ضاعدين، يوم القنا والمعارك تجتوي الخيلها. لو كان عدد فعول الطيب. تبعد عن تفاصيلها. يستاهلون الثنا والمدح في كل حين، واهل الوفا من وفاها ما نقص كيلها. وصلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف السور وإعداد ترتيلها. صلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف السور وإعداد ترتيلها. يستاهلون الثنا والمدح في كل حين، واهل الوفا من وفاها ما نقص كيلها. وصلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف السور وإعداد ترتيلها. صلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف السور وإعداد ترتيلها. صلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف. لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدنا في هذه الليلة السعيدة أن نرحب بالشيخ رضوان بن راضي السلمي ركن سليم وصحبه الكرام، كما نرحب بمن لبى دعوتنا مشكورا، ونقول لكم أهلا وسهلا. خير ما نبدأ به هذا الحفل آيات من الذكر الحكيم يتلوها علينا الابن عبد الله بن خالد الصوفي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. كلمة ترحيبية بالشيخ رضوان بن راضي السلمي يلقيها الشيخ عبد الله بن منصور الصوفي، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أيها الضيوف الكرام، نحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، تحمل في طياتها حبا ووفاء. أرحب أجمل ترحيب بالشيخ رضوان بن راضي السلمي ركن سليم وصحبه الكرام، وبمن شرف حفلنا، فحللتم أهلا ووطأتم سهلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصيدة لشاعر الحجاز صالح العميري، فليتفضل مشكورا. قبل نبدأ القول نبدأ بالسلام. يا سلام الله الكل الحاضرين، جيت للحلة وفي راسي كلام يحمل الإبداع والدرة الثمين، مصدر منها جسم مثل الغمام لا نصيت بها النشام الغانمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بادي ذي بدء باسم الشيخ عبد الله الصوفي وابنائه، نرحب بركن سليم ومن معه ويا مرحبا. أما قصيدة المشاركة: يا هجوسي طوعي حرف القصيدة، واطرقي زين القوافي والمعاني، كل يوم يمر لك فكرة جديدة تحمل الإبداع من منطق لساني. أعشق الجزلات وشبوحي بعيدة، وحزة الميقاف ما شي حداني، دامت إن الدم يجري في وريده، حالف الراس ما يصلها الهواني. مرحبا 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 مليار بسليم ونزيده، ومرحبا باللي حضر قاصي وداني. باسم شيخ له مواقيف حميده، من شيوخ العز دربين اليماني، الرجال اللي لهم سيرة مجيدة، سطرت بالمجد في صدر الزمان. عاش ابو منصور والجزلة رصيدة، للكرم عنوان. ذباح السماني شيخ عرف راعي الأرياء السديدة وفعلها الطيب مع العالم يباني، ولا ذكرت اللي سجاياهم عديدة الرجال اللي لهم قدر وشاني، ما طرى في راسي إلا ذا الوليدة من سليمة للفصاحة والبياني، من غلاه أسخر بيوت فريدة تطرب الحضار وتسر الأذاني، فالشجيع مطوع الروس العنيدة ولاحتم الميقاف حازم صيرماني، ومن نصاه بحزة صعبة شديدة يبشر بعزه ولا عنده تواني، الزعيم مورث المجد الحفيدة والحفيد أسدل على المجد العناني، الشيوخ أهل المواقيف الوكيدة ما تبى قولة فلان ولا فلاني، تدرون من هو؟ تدرون من هو؟ هذا ركن سليم جانا فالوعيدة شرف الحلة وشرف من دعانا. صح لسانك. صح لسان الشاعر صالح العميري. قصيدة ترحيبية بكلمات الشاعر حمدان العبادي يلقيها نيابة عنه ابنه يوسف بن حمدان، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانه اللي جمعنا بعد طول السنين، والليلة الليلة الفرحة بدا ليلها، يا مرحبا باسم ابو منصور بالحاضرين اعداد ممطر مطرها والدرج سيلها، ترحيب فايح بعطر الورد والياسمين، وابيات من خاطري تشعل قناديلها، بقدومكم يا سليمان لا بها الغانمين، حتى طيور الفرح غنت مواويلها. بحر الشعر والمكارم والكلام الثمين، ما كل من قالنا يوصل مواصيلها، وسليم ما منهم اللي في لزومه يلين يوم ما للزوم الا رجاجيلها. الضيف له عندهم حشمه وسمن وسمين، أهل الكرم في رخى الدنيا وفي ميلها، والجار له منزله واعلى من الفرقدين، دايم حقوق الوفا يبشر بتكميلها، ودخيلهم ما يضام وخاطره ما يشين، اللي لياليه يشكي من غرابيلها، والصحبة اللي تنومس كل عاقل ذهين مع مر الأزمان ما نرضى بتبديلها. أهل الشجاعة وللسلمان ما ضاع دين، يوم القنا والمعارك تشتوي الخيلها، لو كان عدد فعول الطيب للطيبين تعجز بيوت القصايد عن تفاصيلها. يستاهلون الثناء والمدح في كل حين، يستاهلون الثناء والمدح في كل حين، واهل الوفاء من وفاها ما نقص كيلها، وصلاة ربي على المبعوث رحمة للعالمين عدد حروف السور وإعداد ترتيلها. وسلامتكم. قصيدة ترحيبية، كلمات الشاعر حمدان العبادي أبو نار، أداء صوت المشاهير سلطان بن ناصر. سبحانه اللي جمعنا بعد طول السنين، والليلة الليلة الفرحة بدا ليلها، يا مرحبا باسم ابو منصور بالحاضرين، اعداد ممطر مطرها والدرج سيلها، بقدومكم يا سليم لا بها الغانمين، حتى طيور الفرح غنت مواويلها. سبحانه اللي جمعنا بعد طول السنين، والليلة الليلة الفرحة بدا ليلها، يا مرحبا باسم ابو منصور بالحاضرين، اعداد ممطر مطرها والدرج سيلها، ترحيب فايح بعطر الورد والياسمين، وابيات من خاطري تشعل قناديلها، بقدومكم يا سليم لا بها الغانمين، حتى طيور الفرح غنت. كل من قال انا يوصل مواصيلها. وسليم ما منهم اللي في لزومه يلي، يوم ان ما له اللزوم الا رجاجيلها. الضيف له عندهم حشمه وسمن وسمين، اهل الكرم في رخ الدنيا وفي ميلها. والجار له منزله واعلى من الفرق دين، دايم حقوق الوفا يبشر بتكميلها. وسخيلهم ما يضام وخاطر ما يشين، اللي لياليه يشكي من غرابيلها. والصحبه اللي تنومس كل عاقل ذهن، معمر الازمان ما نرضى بتبديلها. اهل الشجاعه وللسلمان ما ضاعدين، يوم القنا والمعارك تجتوي الخيلها. لو كان عدد فعول الطيب للطيب، تعجز بيوت القصايد عن تفاصيلها. يستاهلون الثنا والمدح في كل حين، واهل الوفا من وفاها ما نقص كيلها. وصلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف الصور واعداد ترتيلها. صلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف السور واعداد ترتيلها. سبحانه اللي جمعنا بعد طول السنين، والليلة الليلة الفرحة بدا ليلها. يا مرحبا باسم ابو منصور بالحاضرين، اعداد ممطر مطرها والدرك سيلها. ترحيب فايح بعطر الورد والياسمين، وابيات من خاطري تشعل قناديلها. بقدومكم يا سليم الا بها الغانمين، حتى طيور الفرح غنت مواويلها. بحر الشعر والمكارم والكلام الثمين، ما كل من قال انا يوصل مواصيلها. وسليم ما منهم اللي في لزومه يلي، يوم ان ما له اللزوم الا رجاجيلها. الضيف له عندهم حشمه وسمن وسمين، اهل الكرم في رخ الدنيا وفي ميلها. والجار له منزله واعلى من الفرق دين، دايم حقوق الوفا يبشر بتكميلها. وسخيلهم ما يضام وخاطره ما يشين، اللي لياليه يشكي من غرابيلها. والصحبه اللي تنومس كل عاقل ذهن، معمر الازمان ما نرضى بتبديلها. اهل الشجاعه وللسلمان ما ضاعدين، يوم القنا والمعارك تجتوي الخيلها. لو كان عدد فعول الطيب للطيب، تعجز بيوت القصايد عن تفاصيلها. يستاهلون الثنا والمدح في كل حين، واهل الوفا من وفاها ما نقص كيلها. وصلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف الصور واعداد ترتيلها. صلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف الصور واعداد ترتيلها. يستاهلون الثنا والمدح في كل حين، واهل الوفا من وفاها ما نقص كيلها. وصلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف الصور واعداد ترتيلها. صلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف الصور واعداد ترتيلها. صلاة ربي على المبعوث للعالمين، عدد حروف الصور واعداد ترتيلها. صلاة ربي. ويأبى الشعر أن يكون له الحظوة في هذه الليلة. قصيدة للشاعر سويعد الرزم السلمي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أعتذر عن التأخير ولكن لظرف، والشيخ أبو فارس عنده علم. المشاركة بسيطة وأرجو إن شاء الله أنها تحوز على رضاكم. أقول باسم ركن سليم نبدأ بالسلام. شيخنا رضوان حلال الصعابي، شيخنا اللي من رفيعينا المقامي، شيخنا اللي من عزيزينا الجنابي، أبو فارس في المواقف ما يضامي، وانت تقدم في الملاقى ما يهابي، خوته عز وشرف. في كل عامي ومدته جزله ويحسب له حسابي. حيوه يستاهل. خوته عز وشرف في كل عامي ومدته جزله ويحسب له حسابي. نبتدي باسمه نسلم ونبدأ بالكلام، عند أمير ما يقول الا الصوابي. الك يا الصوفي تحية واحترامي، استلمها واعتمدها من جوابي. باسمه نسلم ونبدأ بالكلام، عند أمير ما يقول الا الصوابي. الك يا الصوفي تحية واحترامي، استلمها واعتمدها من جوابي. أنت أمير بالفعول وبنظامي، وأنت مثل السيف مصقول أنصابي. والأمير الصوفي علي الحرامي، يطلق المسجون ويفك الرقابي. أنت أمير بالفعول وبنظامي، وأنت مثل السيف مصقول أنصابي. الأمير الصوفي علي الحرامي، يطلق المسجون ويفك الرقابي. دون قاصر فالمطانيخ الحشامي، نعم فيكم في الحضور وفي الغيابي. وأنا ما أترك لازمي ولا أحزامي، لو يجي جنب الحرم حي الروابي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يبدو أن الشعر يأخذ الليلة حظوته الكبرى. الشاعر حاتم بن حمدان العبادي له قصيدة بهذه المناسبة، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحييكم تحية المطر، مرحبا بكم جميع، وأنا أتشرف فيكم وحريص أني أحضر هذه المناسبة، وجاي من خارج المملكة خصيصا علشان مقابلكم وشوفتكم، فالله يحييكم. طبعا قبل لا أبدأ بالقصيدة، القصيدة اجتماعية، ولكن قبل لا أبدأ أقول اليوم كم رحب وكم شخص هنا. اليوم كم رحب وكم شخص هنا، ونحمد الله يوم رحبت هنيت، كسبتها ثنتين وغنيتهن، ولاني من اللي لا تغنى بصيت. اليوم كم رحب وكم شخص هنا، ونحمد الله يوم رحبت هنيت، كسبتها ثنتين وغنيتهن، ولاني من اللي لا تغنى يا بصيت. أنا لساني بالمثايل تغنى، وعطرت كيفان الشعر يوم غنيت، عطرتها بالود منكم ومنا، وتستاهلون البيت ضعفه 100 بيت. يا مرحبا يا مرحبا يلي غيابك شغلنا، مرت سنة واليوم يا مرحبا جيت. في ذمتي لو كنت شايب معنا من فرحتي فيكم لي قلت هدريت، هذا وانا بالعمر في صغر سنه، وش عاد لو عمري على ما تهقويت. وسلامتكم. اهداء قصيده للشباب السعودي، الله يحفظ مملكتنا. القصيده للوالد الله يحفظه ابو يوسف، يقول: يلا طلبتك يا الكريم الودودي، يا من فلقت البحر وغرقت فرعون، تنصر عباد للشريعة جنودي، اللي على التوحيد والحق يمشون. شبابنا نفخر بهم في الوجود، مليون منهم عن 80 مليون، اللي مشوا دكوا طوال الحيود، وعدوهم من كثر ما شاف مغبون. شبابنا نفخر بهم في الوجود، ومليون منهم عن 80 مليون، اللي مشوا دكوا طوال الحيود، عدوهم من كثر ما شاف مغبون. لكن ما تاب العدو اللدودي، عود يحاربنا بهروين وفيون، يبغون موتك يا الشباب السعودي، بي الطريقة ودهم يستريحون. يبغون موتك يا الشباب السعودي، بي الطريقة ودهم يستريحون. بمخدرات سم فوق الكبودي، من ذاقها ينهار من دون في دون، أما على راسه تصك اللحودي، ولا يظلي في المرستان مجنون. لكن ما حنا بصيدة يهودي، بسلامنا نقضي على كل ملعون، والمسرف اللي منتهك للحدودي يلقى مصيره والخلايق يشوفون. ويا دار حبك في فؤادي يزودي، واغليك يا دار لها اساس وركون، والله يصرف عن كيد الحسودي، عشتي لنا ولا السعودي يعيشون. وسلامتكم، الله يحييكم. هدية بهذه المناسبة يقدمها الشيخ عبد الله بن منصور الصوفي إلى ركن سليم رضوان بن راضي السلمي، فليتفضل. اسم منصور بالحاضرين، اعداد ممطار مطرها والدرك سيلها. ترحيب فايح بعطر الورد والياسمين، وابيات من خاطري القناديلها. تكتمكم يا سليم الفرح غنت مواويلها. بحر الشعر والمكارم والكلام الثمين، ما كل من قالنا يوصل مواصيلها. وسليم ما منهم اللي في لزومه يلين، يوم إن ما له لزوم الا رجاجيلها. الضيف له عندهم حشمه وسمن وسمين، اهل الكرم في رخى الدنيا وفي ميلها. والجار له منزله واعلى من الفرق، دايم حقوق الوفا يبشر بتكميلها. والسير ما يضام خاطر ما يشين، اللي لياليه يشكي من غرابيلها. والصحبه اللي تنومس كل عاقل تهين، مع مر الازمان ما نرضى بتبديلها. اهل الشجاعه وللسلمان ما ضاعدين، يوم القنا والمعارك تجتوي الخيلها. لو كان عندك فعول الطيب للطيبين، تعجز بيوت القصايد عن تفاصيلها. تكريم لشاعر الحجاز صالح العميري، فليتفضل. أيضا للشاعر سويعد السلمي.